السلام عليكم الاخوان، صباح النور. هنايا عندنا الدجاج البلدي. اليوم غادي نستعملوا ليه الدواء ديال نستعملوا ليه الدواء ديال الشخره، ديال باش تكون الكرش ديالو جارية. هنايا غنستعملوا ليه الدواء هذا اوكسيف 10، هذا اوكسيف 10، هذا هو اللي غنستعملو. هو كما شفتوا هو هنا خوينا هنايا في هاد الغزوار، وغادي نغزوروها اليوم. غادي ان شاء الله غادي نحاولوا نخلطوه. هنايا حنايا خلطنا الدواء هنايا في هاد سميتو. حاولوا تخلطوه مزيان، الا ما خلطتيش مزيان ما يطلقش، تيبقى مجموع ما تيتخلطش مزيان. هانتوما كما كتشوفوا هنايا حنا خلطناه مزيان. وحاولوا تنظفوا الشرابات ديال الدجاج، حاولوا تنظفوهم مزيان عاد تخولوا من الدواء. دابا غنغسلوهم مزيان بهاد الشيته هادي. ومرة اللي عندكم جافيل بقاو ديروا لهم جافيل، بقاو تنظفوهم مزيان. الدجاج تبغي النظافة باش ما يكونش فيهم واحد البكتيريا وما يكونش فيهم يكونوش موسخين. دابا عاد غنخوليهم الدواء. كل نهار كنخوليهم الدواء، ولكن كيتبدل، تيدوز 24 ساعة كتبدلوه. حاولوا غير 24 ساعة تبدلوا لي الدواء، حيت صافي ما تيبقاش صالح، صافي كتسالي المدة الصلاحية ديالو، خاصو يتبدل الدواء. وديما النظافة، كما نبغي نخولي الدواء حاولوا ننظفوا هاد سميتو ديال الشرابات. بقاتنا غير هادي. عندنا الوز هو اللي تيخسر هاد الماء ديال هاد الشرابات، تيبقى يوسخو. الوز موسخ، الوز هو اللي كيوسخ هاد الشرابات هادو. وتربية الدجاجة الاخوان كتبغي شوية الاعتناء، تنوض مع الصباح بكري تشطب ليهم وتنظف ليهم الحظيرة، ماشي تبقى ناعس حتى 10 ولا 12 وعاد تنوض، لا خصك تنوض بكري تعطيهم الماكلة في الوقت مع الصباح، ماشي تبقى ناعس حتى 11 ولا 12 وعاد تنوض تعطيهم الماكلة، لا الماكلة في الوقت ديالهم. لا بغيتي البيض وبغيتي كلشي يكون هو هذاك، بغيتي الدجاج يكون بخير، تبغي في الوقت ديالو. ها حنا دابا هنا مشطبين، شطبنا ليهم، حنا دابا هنا شطبنا ليهم. و تيبغي الماكلة في الوقت والدواء. الا بانت لك شي وحده مريضه ولا هادي تعزل على القاطع ولا تداويها، يكون كلشي بخير. والسلام عليكم والى اللقاء، ونتلاقاو في الفيديو الجاي.